عم تفهموني؟ عم تفهمني خليل؟ الله أعلم ليش الله ما أعطاني عفيت منها. أوقات ربنا أخبر باللي يصير فينا. ماما معقول انت اللي عم تحكي؟ هلا بيسمعك فارس، شو هالحديث؟ وأنا فكرتوا فيي شوي؟ شو فكركم يعني؟ تموتوني يعني؟ كله كرمال وحدة ما بتعرف قيمتنا. كل ما بتقولوا اسمها قدامي كأنكم حطيتوا لي تراب فوق قبري. أكثر من هيك مش رح لكم. في افهم انا شو اللي عرفها؟ انا بعرف. انت خبرت الماما انه سوريا بدها ترفع دعوى طلاق؟ ليش سمعي؟ لك ما تجدبي علي، ما حدا غيرنا بيعرف، انا خبرتك الك بس. ما تجدبيها؟ لا مو معقول انت خليل، مو معقول اي شيء بيصير بهذا البيت بتحطه براسي، عن جد مو معقول، شو ما في غيري بهذا البيت. حبيبي روقي روقي، في شيء؟ تعي تعي. انت منيحة؟ هاتي. جتني اخذة كثير قوي يا خليل. خليل، مو انت اللي قلت لي انه فارس قوم الدنيا وما قعدها بالشركه وصار يصرخ؟ قليل مين بيكون سمعه؟ 1000 حدا بيحب يفسد لمام ليلى، بس انت دائما هيك بتحطها براسي. سوري حبيبي، اسف، طولي بالك كرمال البيبي. هذا اللي بيهمك بس البيبي؟ طب وانا؟ معقول انت خليل اي شيء بيخطر براسك بتحطه فيني؟ اخر شيء بتقلي اسف وسوري. سوري، ما قصدي، خلص طولي بالك بليز. تفضل. استاذ خليل، اجى المحامي ونطرك تحت بالجنينه. اوكي. بدك خلي بسمة تبقى هون؟ لا ما بدي بسمة. طب خليها معك بلكي عزتي شيء. خليل ما بدي حدا يكون جنبي. خلص ليكو موبايلي، إذا صار شيء بتصل فيك.